سلام الزينات، سلام حبيباتي. طولت عليكم، يعني الغيبة هذه صدقوني كنت تعرفوا رمضان تعب فيه، والحمد لله الحمد لله. ما نبداكم بالشكاوي، ديتكم حوستوا معايا، خرجتكم في ليلة من ليلة رمضان، كما نقولوها الايام الاخيرة. هاكو معايا في المول، رحنا نجيبوا حويجات الاطفال، هاكو تعرفوا الامتحانات جازوا علينا. شوفوا غلبه غلبه، ربي يعوضنا ان شاء الله، وعوضنا بالنتائج الحمد لله. ربي ينجح وليداتنا وليدات المسلمين ان شاء الله يا ربي. اللي في قلبه حاجة ربي يتممها له. وهادو عواشر كما نقولوها. قلت لكم هاني رحنا للمول، شفنا حويجات كاينين الحق هكا فيهم وعليهم، كاينين الغاليين وكاينين ال moins cher، بصح واش هي العباد كل هذا والذوق تاعو، نحترموا الاذواق العباد. هاني سرقت لكم شوية صور هكا فيهم حويجات لاش تا سامحوني. نتوما كنت تحسوا بيا حباباتي وخواتاتي وكما نقولوها امهاتي، كاينين امهاتي يتفرجوا فيا، نقدم لهم تحياتي وشكرا اللي دخلت للقناة تاعي، وشكرا اللي تدعمتني، وشكرا اللي كما نقولها اللي شاهدتني، وربي يعطيكم ما يرضيكم ان شاء الله، وربي يعطيكم سعادة الدارين ان شاء الله حباباتي. قولوا لي نتوما درتوا les gâteaux، كسيتوا وليداتكم، كيف عقبتوا رمضان؟ يعني شوفوا غلبه، وانتوما قولوا لي طرف les commentaires. قلت لكم والله ما واعرة، شوفوا واعرة حبيباتي، من ما بين الخدمة والدار، ما نعرف هذا رمضان يعني شوفوا هو تاع خفيف خفيف، بصح واش هو يرد باللي ما ياكلوش بزاف هكا، يرجع عليهم بالتعب و يرجع عليهم بالتعب والاخر اللي ياكلوا مليح وهذاك ما يعياوش ما شاء الله عليهم، والحمد لله الحمد لله. قولوا لي جبتي لنا هاد la vidéo بالشكاوي وهذوك، سامحوني حبيباتي. شوفوا هنايا هم شوفوا غلبه باه كسيت وليداتي، وهاكو تعرفوا الاولاد كي كباروا البنات وهذوك يجيوني البنات كثر عندكم يخيروا ويديروا. هذه القنيدره تاعي وربي ان شاء الله نزيد نرافقكم بقنيدره اخرى. هذه les robes caftan حبيباتي، شوفوا القماش تاعها ساطع، مطرازه ومطرازه تاني من اللوط. شوفوا بسم الله ما شاء الله. قلت نبدل انا دائما ب le marron، وكو شفتوا العيات الاخرى اللي جات وهذاك les couleurs، وليت بدلت البنفسجي، وكو تعرفوا la couleur بنفسجي هي الزاهيه وهذاك. وهذه البيجاما حبيباتي، هذه تاع بنتي الكبيرة، درت لهم الحق، شريت لهم les pyjamas، خرجتهم الحق بقبل كيما خلصوا بعدا ديتهم شراو les pyjamas هادو ساطا. شوفوا قماشهم حنين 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 حبيباتي، شريتهم من الياس مول، شوفوا رخاص و la qualité اقسم لكم بالله العظيم تهبل تهبل. قلت لكم la qualité تاعهم شوفوا تهبل تهبل، مش من النوعية اللي تتكمش، هذيك اللي تقعدي بيها ولا ترقدي بيها تتكمش، لا لا الساطع اصلا ماهوش تاع رقاد، بصح واش هي شوفوا la qualité تاعها تهبل تهبل. هذه البيجاما تاع بنتي الصغيرة، شوفوا جاتها شوية كبيرة عليها parce que la taille ما لقيتش، لقيت بقات وحده XL وما يشتيو هذاك ال oversize هذوك، وهي شوية ضعيفة طفيله تاعي الصغيرة، هي 15 سنة في عمرها. قلت لكم اسمع عندي وحده الله يبارك 17 سنة في عمرها، وعندي وحده دوكا 15 سنة، والطفيل يقرا في السنة الثانية، اسمه في عمره 7 سنوات، دوك هو دخل normalement في 8 سنين. قلت لكم شريت لها هذه، ما نعرف راني نتهدد عليها، قلت نديها وبعد نشري لها وحيده اخرى. وهذا هذه القش تاعي حبيباتي، شوفوه لي يعني عندي، شوفوا شريت ال pull هذا وعندي pull واحد اخر، هذا والله ما نكذب عليكم شريتهم بقبل. شوفوا انا ما نشريش كيما نقولوها النهار بعدا يقولوا العيد وهذا التمسخر، لا لا انا نشري بقبل ونشري الحق هكا كي نلقى هكا حويجات هكا و des occasions، كنت تعرفوا الاولاد شوفي تسلكي من تولي هذه من هذه من، صدقوني ما يقعدوا. قلت لهم انا التخيره الاخرى صمرت فيهم الربا. شوفوا شريت هذا le sac، اني شاركته معكم بقبل ثاني، وهذا الاخر لصقتهم، والسبادري هذا حبيباتي هكو تعرفوا انا مرأة عاملة لازمني السبادريات، ما لازمنيش الصبابط. ولا وكي نلبس هكا les pantalons الاخرين هذوك جينز هذوك نلبس معاهم les هذوك كيما les cavalières هكا ندكهم شوية من اللوط. قلت لكم وهذا القماش شوفوا زهغه يهبل يهبل، شوفوا بسم الله ما شاء الله، صدقوني و moins cher بالك تقولوا شيتو من السكوار ب100، وشوفوا هذا البنطلون شيتو ب170، صدقوني تكذبوني. وهذه la tenue وشو تعبني شوية غالية، شريناها بمليون، هذه مليون هي بلا السبادري. صدقوني les prix تاع الولاد شاعله فيهم النار، قلت لهم عادوا قش الولاد كثر على الكبار. هذا السبادري شراه ب300، ولا la tenue هذه مليون، وما نكذبش نقصلو منها 50,000 ولا 950. ثم قولوا لي 50 كي مليون كي 950، قلت لهم والله ما نقصت يعني بزاف. l'essentiel هذه يلبسوهم غير وليداتنا وغير يعيشونا ويتمتعوا بيهم ان شاء الله. هما اللي يقطعوا الحوايج مش الحويجات اللي يقطعوا هذاك كيما نقولها اللي يقطعونا. والحمد لله هذه la tenue قلت لكم تعبني بسم الله ما شاء الله. شوفوا يعني كي تلبس تزيد تبان تهبل تهبل، la qualité تاعو تهبل. وهذه اللبسه تاع الثانية، كو تعرفوا الاولاد تشري لهم غير لبسه فريدة ما تجيهمش، parce que علاه يوسخوا الاولاد مش كيما العبد الكبير. شريت له هذه la tenue الثانية، هذا ال pull وحده ولا السروال وحده والصباط واحد فريد حبيباتي. ال pull ب520 و puisque بيه بلا chemisier، وهذاك ال pantalon ال baggy هذا شريته ب250، لقيت واحد يsolder فيهم. وهذه la tenue تاع بنتي بسم الله ما شاء الله الكبيرة، شوفوا كبرت لي ما شاء الله، ربي يكبرهم في الطاعة ان شاء الله حبيباتي. شرات costume classique هاكو تشوفوا فيه على عينيكم، شوفوا ال tissu تاعو خفيف خفيف خفيف. هذه la marque زارا صدقوني تهبل تهبل، بصح وش هو قلت لهم شوية غالية. شوفوا ال costume ات تاعهم، انا لقيت حانوت واحد اخر قال لي قاعد نsolder، حاب ندير تفريغ المحل ونبدل اسمها l'activité، شريت منه انا البونطالون تاعي و les costumes بصح مغليهم حبيباتي. وهذا الصباط شريت مع الاول السبادري presque كيما تاعي، بعد هي comme ماشي مرفوعة يعني. وعيدكم سعيد.